فوقاش خرج l'appel d'offres، فوقاش تعطى كلشي، باش يجمع هاد المعلومات. يعني ما عندنا ما نخبعو، انا ما عندي ما نخبع. يعني هاد المعلومات كلها راها publiques. باش ناخذوا هذيك الشركة ونخرجوا واحد الشركة اللي هي، نعاود ربما نعطيكم، نقول لكم انه قديمه، كتشتغل مع يعني في قطاع الصحة منذ 2014 ولا 2012، ما عرفتش فوقاش. هذه الشركة من بين 50 شركه، 50 شركه. يعني راه ما عندناش مجموعة من الشركات اللي كتحكم على السوق، عندنا مجموعة من الشركات كلها اللي كتشتغل في هذا القطاع. هذه الشركات عام على عام راه كيطلع ال part de marché، اللي كيطلع، اللي كيهبط، اللي كيطلع. كاين اللي كيستثمر كيطلع la part de marché، كاين اللي ما كيستثمرش. كاين كل عام وكيفاش كيتبدل داكشي. وكاين تاخر في طلب العروض اللي حتى هو كيخلق لنا مشكل، وهذا حتى هو تكلمت عليه، راه déjà تكلمت عليه. يعني ما يحتاجش اننا نقولوا انه هاد les appels d'offres ما كيدوزوش مزيان ولا ما كان. راه انا جيت للجنة وقلت اننا راه ما كنشريوش الدواء مزيان في القطاع العام، يعني في الحاجيات ديال المستشفيات. اذا هاد الشركه، عاودوا خذوا الارقام وراه غتلقاو انه ما كاينش شي تغير كبير. ماشي انا ما غاديش ندافع على هذه الشركه، ما جيتش انني باش ندافع على شركة وحده، ولكن الا خديتوا الارقام راه غتلقاو ان هذه الشركة كان عندها رقم المعاملات قبل وقبل وقبل، ودابا راه عندها، وراه ما كاينش، ما دازش من 0 ل 30 ولا 40 ولا 50. انا ما عرفتش الارقام منين جات.